الاسم بالخير؟ صفاء صباح. صفاوي، هاي الحجية وياك؟ اي نعم. والدتك مو؟ اي نعم. فدوى قلبك. الله يسلمك. انت عندك ظرف معين ليش وياك دائما؟ مو ما اقدر بحي، هي وياي دائما. ليش؟ ضرير اني. ضرير؟ اي نعم. ولادي لو؟ اي من عمر 10 سنين بدا نظري يروح. يعني بالبداية تشوف عادي. اي الحمد لله بالمدرسة. ها يعني صدمة معينة لو هي من رب العالمين صارت؟ هي من رب العالمين. زين ما رحتوا دكاترة شيء؟ رحنا. اي وش قالوا؟ والله قالوا لنا تلف بالعصب وما صار له شارع. زين انت عندك اخوان خوات؟ عندي اخوان اثنين وراحوا لرحمه الله. الى رحمه الله. يرحم والديك. الله يصبرك يمه. الله يسلمك، رحم الله والديك. يعطيك الصبر والسلوان ان شاء الله. رحم الله والديك. انتم قاعدين ببيت ملك جار؟ لا ورثه. ورثه؟ اي نعم. الحمد لله وشكرا على كل حال. الحمد لله. حجي موجود، والدك موجود مو؟ اي نعم. تمام. زين جاي تراجعون مكان شيء دكتور لحد الان لو عفتوها السالفة؟ لا والله مو اي عفناها. اي من يشتغل عندكم لعد بالبيت؟ ما عندكم احد؟ لا والله ما عندنا. لا عندكم رعاية شيء؟ اي رعاية. ما رعاية اي. وشايله البيت لو هيك شيء؟ نعمه من الله. الحمد لله. الحمد لله والشكر. زين الحمد لله. نستحمد الله ونشكره. الله يسر الامور. حجي شنو قصتك؟ والله شفتكم ونزلت يوم حبيبي. اي فدوى عمرك. وارد اصور وياكم واشكي لكم همي. شايف البرنامج؟ اي شايفته. اي فدوى قلبك. الله يحفظك. فدوى روح لك حبيبي. الله يخليك. فدوى لعمرك يوم. ما يعزك لحد. احنا هذا موسمنا الثاني برنامج بين اهلنا على قناة MBC العراق. فدوى قلبك. اي متابعين شايفين. الله يحفظك يمه. يحفظك. برنامجنا احنا نقول به اسئلة من خلالها اذا الضيف جاوب بشكل صحيح نعطيه هدايا. فدوى قلبك. قيمة الهدية 250,000. زينة؟ والله بلكي تشيل شوية صفاوي. اقدم ملعب ببغداد شو اسمه؟ الكشافه. واكو تمثال موجود. جمولي. شنو هاي؟ شو المعلومات اللي تخبل؟ فدوى عينك، صحيح جوابك. سلمك رحم الله والديك. الله يحفظك. احنا من الكسرة. انتم من الكسرة بعد ابا عن جد. اي الله يحفظكم. حجية. اكو حادثه صارت مال فيضان ببغداد. اي. شو وقت صارت بيا فترة؟ بالخمسينات مو؟ عاشت ايدي. اي حافظتها هي لو اي ولا صحيح؟ صحيح. قربان. الله يحفظكم. يحفظكم. رمضان كريم عليكم، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة. الله والديك. وفرحانين بشوفة الوجوه الطيبة باهلنا بالكسرة. فدوى العين. اجاباتكم فوق الصحيحة طبعا. فدوى عينكم. هذا صلي على محمد وآل محمد. 250,000. يحفظكم وينصركم. رحاكم واشبع بي والله رعاكم. ويرضى عليكم ويرزقكم ان شاء الله. مشكورين. فدوى قلبك. رحم الله والديك. حبيبتي. انا اشكركم هواية. حبيبي الله يحفظك ويخليك. الله يسلمك. لا تبكين يمه، شو السالفة رزق هذا. يلا لحقوا على الفطور، نعد عليكم الصحة والسلامة. الله يسلمك. في امان الله يا ابني.